السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار. وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، فيديو تاع اليوم راح يكون مشتريات للأواني. هيا مع بعض نشوفوا الأواني اللي شريتهم، نمد لكم الثمن تاعهم. أول شيء راح نبداو بهذا الكأس. هذا الكأس شريته بواحد ب15,000. نقدروا نديرو فيه salade de fruits، كما نقدروا نديرو فيه تحليات، تيراميسو. ولا الشكل تاعو راقي. شريت منهم 4. هذا ثاني، وهام الاثنين الاخرين. اشتريت كذلك هذو الكيسان تاع لاتاي، يجي طقم فيه 6 كيسان و6 les sous-tasses. هذو 66,000. وشريت كذلك هذا الكأس نديرو فيه les tisanes، يتغطى، ديري فيه tisane. ولا هذا شريتو 65,000. الشكل تاعو ثاني باهي، ورافقته مع هذه سكريه ولا واش تحبوا تقولوها، نديرو فيها مكسرات. يعني تقدر ديري فيها من ثاني، ديري فيها سكر وديريها على شكل سكريه. هذه 25,000. وكذلك اشتريت هذه، نديرو فيهم des salades de fruits، نديرو فيهم تحلية ثاني، نديرو فيهم المكسرات. نتيا واش تحبي ديري. شريت ثاني منهم 4. واشتريت هذو تاع شربة تاع les soupes، 35,000 الوحدة. اشتريت منهم كذلك 4. واشتريت ثاني هذو، ثاني للتحليات. هادو 6 يجوا ب50,000. كاين اشكال وانواع. واشتريت كذلك هذه ب15,000، ديري فيها حوايج الخياطة. هنا ديري فيها les barres وديري فيها الحوايج تاعك تاع الخياطة باش ما يتبدرولكش. ولا من تحت ديري الكبوب تاع الخياطة وتخبيها محكمة الاغلاق، والشكل تاعها يجي باهي. وشريت ثاني هذو، راهم partout دوكا. هذا شريتو 35,000، وهذه هما داروهم زعما هذو اللي تستعملوهم زعما لتقطيع، تقطعي عليهم الفواكه والله، بصح نحنا نستعملهم للتقديم، نقدم فيهم الاكل. دوك راه كيما نقولوا دارج الخشب. الوحدة ب15,000. اشتريت 2، اما هذه اشتريت منها واحدة فقط، وهذه كذلك اشتريت منها واحدة كذلك ب35,000. كاين اشكال بزاف، كاين ثاني مكتوبة هاوم بالخشب هكذا. كاين اشكال وانواع واحجام كذلك. هذا من المشتريات تاعي الاواني تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبوكم، ان شاء الله نكون نحيت لكم شوية على بالكم. ما كانش مرة ما تشتيش الاواني، ما تشتيش لمعة، ما تشتيش تخرج تشري. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بال like، واشتركوا في القناة، ودخلوا اصدقائكم الاهل تاعكم باش تكبر العائلة تاعنا. نضرب لكم موعد اخر ان شاء الله مع فيديو اخر، مع فكرة اخرى ان شاء الله. مع الف سلامه.